everyone, welcome to my channel Mrs. Zina. في الفيديو ده بإذن الله هنتعلم مع بعض أول خطوات التأسيس في اللغة الإنجليزية، وطبعا أساس أي لغة هي الحروف. عشان نقدر نقرأ ونكتب أي كلمة إنجليزي بسهولة لازم نعرف الحروف. طيب لازم أعرف إيه عن الإنجليش ليترز، عن الحروف الإنجليزي؟ الأسماء. طبعا أي حاجة أنت بتتعلمها أو بتعرفها لازم تعرف اسمها في الأول. تاني حاجة تعرف إن لكل حرف two shapes capital and small. كل حرف في الإنجليزي has two shapes capital and small. لازم نعرف الكابيتال letters والسمول letters. طب ليه ميس لازم نعرفهم الاثنين؟ لأن علينا حاجة اسمها علامات الترقيم هنعرفها بعد كده، ودي مهمة جدا لما بتكتب جملة أو بتكتب paragraph. اوكي؟ طيب مين شاطر هيقول لي how many letters are there in English؟ There are 26 letters in English. يبقى لازم أعرف 26 حرف، أعرف اسم كل حرف وأعرف الشكلين capital and small، وأهم حاجة is sounds of the letters. لازم أعرف أصوات الحروف. إيه يا مس أصوات الحروف دي؟ هي الحروف بتتكلم؟ هي الحروف ليها صوت؟ الحروف ليها صوت. صوت الحرف هو نطق الحرف اللي لما اسمعه أعرف إن في حرف A أو B أو C، ولما أجي أشوفه أقول صوته، يعني أنطق الحرف إزاي في الكلمة. اسمع معايا كده. ده صوت إيه؟ صوت قطة. طب عرفت إزاي إنها قطة؟ عشان سمعت صوتها. وده إيه؟ برافو عليكم، ده كلب. عرفت إزاي إن موجود كلب؟ عشان سمعت صوته. ودي إيه؟ عصافير. عرفت ازاي ان في عصافير؟ علشان سمعت صوتهم. يبقى الصوت هو اللي بيقول لي ايه اللي موجود معايا. برضو الحروف كده، كل حرف ليه صوت. عشان نعرف الحروف واصوات الحروف كملوا معايا الفيديو للاخر واسمعوا كل حرف اسمه وصوته، ويا ريت تقولوا ورايا. This is capital A. ده capital A and this is small a. وده small a. يبقى ده A capital وده ال A small. طيب أنا عرفت إن ده اسمه A, its name is A، وعرفت إن دول الشكلين ال two shapes of A، دول الشكلين بتوع ال A. طيب أمال إيه sound of A؟ A makes a sound of a. Letter A says a. Okay, repeat after me. قول ورايا. A a. This is letter B. B. Its name is B. اسمه B. It says B. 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 البي بيقول B. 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 يبقى ده capital B، ده small b، ده البي capital ده البي small، وهما بيقولوا B. B. حرف البي بيقول B. This is letter C. ده حرف C. Its name is C. اسمه C. It says ك ك ك. حرف السي بيقول ايه؟ ك ك ك. D. D. Its name is D. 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 It says د د د. يبقى ده حرف ايه؟ برافو، دي. بيقول ايه دي؟ د. شطار. This is letter E. E. Its name is E. E. الإي يا حرام مش بيسمع خالص، فيقول لي ايه؟ اه. بتقول it says اه اه. E. اه.
and this is letter F. ده حرف F. F. F says كأنه بينفخ في حاجة كده، يقول زهقان بقى، متضايق. وده letter G. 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 طبعا احنا عارفين ان على الشمال ده الكابيتال G، واللي على يمينك هو small G. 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 طب جي بتقول ايه؟ ج ج ج ج ج. H. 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 letter H says ها ها ها. حرف ال H بيبقى تعبان، بيقول ايه؟ ها ها ها. I. ده capital I وده small I. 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 الاي بقى بيحب يضحك، يقول ايه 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 ايه. J. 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 This is letter J. ده حرف J. It says ج ج ج ج. وده اسمه K. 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 K بيلعب كاراتيه وبيمد ايديه ورجليه. K بيلعب كاراتيه وبيمد ايديه ورجليه. K. ك K. ك. L. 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 Ooh. L. Ooh. letter L says ooh. حرف ال صوته ايه؟ ooh. M. Mm. M. Mm. this letter M. ده حرف ال M، يقول زي الميم كده بالعربي. واكل كده وشبعان يقول and this is letter N. N. N says زي اللي بيبقى متضايق. زي حرف النون. O. O. this is letter O. ده اسمه O. It says oh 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 oh. It says oh. P. ده اسمه P، ولازم بقى تضرب جامد كده تقول P. It says P. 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 بتطلع هوا بس مش بتطلع صوت زي البي. تانية بي ب، لكن دي بي. This is letter Q. Q. Quack quack quack. Quack quack quack. It says quack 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 quack. R. R. This is letter R. يلا قول ورايا يا شطار. ده اسمه حرف R. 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 It says R. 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 S. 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 It says زي حرف السين كده بالعربي. like snake. T. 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 Its name is T. اسمه T. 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 ها T. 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 It says what? T. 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 U. U. This is letter U. ده اسمه ايه؟ U. اليو بقى كأن بيضرب على ايدي كده يقول لي اه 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 اه.
اليو بيقول ايه؟ في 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 كأنك زي كده موتوسيكل تقول يبقى الفي بيقول W W. Repeat after me. W W. W says w w w. W w. Repeat after me. W w W w W w w w. X X X X. Its name is X. It says X X X X X. Y Y. It says yeah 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 yeah. Y yeah. Y yeah. Y yeah. Excellent. And the last letter is Z Z Z Z Z. ده اسمه Z or Z. ما تقولش أي حاجة تانية غير كده. Z أو Z. Z. This is letter Z. It says Z Z Z Z Z. And we finished. Thanks for watching.